Sopo sih teman-teman? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ash-sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم مؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا وأنذر كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. فمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو بشر من السماء في ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم والله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن تفعلوا ولم تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا بكل شابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعضها فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أن الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. وتكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وبكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تخفون وما تعلنون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس
إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتم رغدا وادخلا ما شئتم وقلنا نغفر لكم خطاياكم فسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا من السماء ما كانوا يكسبون فإذا استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين هل قلتم يا موسى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وأعلم آدم الأسماء كلها وعرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء المشركين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال أقول لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون فقلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدوا ولكم لكم مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه التواب الرحيم قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك شر النار خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإن جئناكم من آل فرعون يسوماكم سوء العذاب تذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون وإذ وعدنا موسى 40 ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون ثم أطعنا من بعد ذلك لعلكم تشكرون وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون فإذ قال موسى يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم بل قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى ننظر لنا بعضكم الشيء قالوا وأنتم تغلبون ثم بعثناكم بعد ذلك لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فإن كنا نقول هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقلتم نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين فإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكفائها وفومها عدسها ورسولها قال أتستبدلون الذي وأدنى بالذي هو خير اهبطوا مسرعا فإن لكم ما سألتم قد يسألوا إلى المسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يقولون بآيات الله يقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون ولأخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم تولوا من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسرين فجعلناها نكالا ما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقتلنا بقرة لا فرد ولا تكن أوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا
فيها قال إنه يقول إنها تمرة صفراء فأقول لهم هذا سم ناظرين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شك فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كانوا يفعلون فقتلتم نفسا فادارأتم فيها وهم مخرجون ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوا بأسها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار إن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا بما كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم فحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون ولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلمون من يؤمنون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون فالذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله اشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم ما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا تمسكنا إلا أياما معدودة قل أتخذوا الفضل أهدى فليختار الله أهدى أن نقول عن الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحدث به خطيئة فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون وقيل لهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات بلى من كسب سيئة وحدث به خطيئة فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون بل أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله بالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة حتى يتم إلا قليلا منكم أن تعبدون بل أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أخرجتم أنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وحرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون بأمر الكتاب وتكفرون فما جزاء من يفعل ذلك إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب والله بغافل عما تعملون أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل علموا بكفرهم فقليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله شرطهم ومعهم وكانوا قبل يستكبرون عن الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بينا إن يسروا فضل على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب الكافرين عذاب مهين فإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه والحق مصدقا لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعد وأنتم ظالمون فأخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشركوا في قلوبهم العجل قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين قل إن كانت لكم دار الآخرة عند الله يخرجون من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوا أبدا ما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يطلع أحدهم لا يعمل فأسنا وما هو مستحيل من العذاب أن يعمل والله بشير مما يعملون قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا ما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله بكافر قد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون وكلما عاهدوا عهدا نبذوا فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون ولما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم من عند الله شركوا ما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون فاتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما
يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ويتعلمون ما لا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا من اشتروا ولا في الآخرة من خلق ليس بشروا به أمسوا لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا واسمعوا للكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خيركم ربكم والله يختص برحمته من يشاء ويقدر العظيم ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير أن تعلم أن الله ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل وأن كثير من أهل الكتاب لو يردونكم بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم بعد ما تبين لهم الحق فأخلصوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه إن الله بما تعملون بصير وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هل تبرهنكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجر عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك وقال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين فهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق المغرب فإنما تولوا فتقوا وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل قبيل بدء السماوات والأرض بدء السماوات والأرض كل قانت بدء السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول كن فيكون قال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم فلن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله يهدى من اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لهم من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أني فضلتكم على العالمين فاتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفع شفاعة ولا تنصر وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال من ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وجعل البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وأذنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم ربي اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال من كفر فأمته وقل يوم تنظره إلى عذاب النار بئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القائل من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا وجعلنا مسلمين من ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه وقد اصطفينا في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بني ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا فنحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها كسبت ولكم ما كسبت فلا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى لا تأتوا كل بل ملة إبراهيم حنيفا ما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب الأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله بالسميع العليم ووصلنا على سبحان الله من أحسن سبحان الله ونحن له عابدون قل أتحاجوننا بالله ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم قلنا إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة له الله والله يغفر عما تعملون تلك أمة قد خلت
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم بالرسول من ينقلب على عقبيه فإن كانت كبيرة إلا على الذين هدى الله ما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم قد نرى قلبك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فليرجع في الحرم كما كنتم وجوها شطرا فإن الذين أوتوا الكتاب يعلمون أنه حق من ربهم والله قادر عما يعملون فلن أتى الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبع قبلتك وما أنت متبع قبلتهم وما بعضهم متبع قبلة بعض ولاتبعت أهواءهم بعد ما جاءك إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفون كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممتدين ولكل وجهة هو وليها فسبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتيكم الله بها إن الله على كل شيء قدير فإن تخرجت فولدك شربا في الحرام ويتنكر ومن حيث خرجت فولدك شربا في الحرام إنه من ربكم الله بخير عما تعملون ومن حيث خرجت فولدك شربا في الحرام ويتنكر فولدك شربا لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا على الذين ظلموا منكم فلا تخشوني وليتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون وما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آيات وينزل فيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون اذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا من يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ونبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلاة من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت باعتبار فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك يتوب عليهم أنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم الحكم والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة ونزل في الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض وآيات لقوم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء ماء فأحيا بالأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة ونزل في الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض وآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا يرون العذاب أنهم قد الليل جميعا فأما من شديد العذاب يتبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا رأينا كرمنا فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسنة عليهم وما هم بخارجين من النار يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلال طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون فإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا ولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون ومثل الذين كفروا ومثل الذي ينيق بمن يسمع إلى دعاء ونداء صم عمي فهم لا يعقلون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب يشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق فإن الذين اختلفوا في الكتاب لم يشتروا بعيد ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على من القربى واليتامى والمساكين والمسلمين والسائلين في الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى والمولود يقول العبد بالعبد والأنثى بالأنثى فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان ذلك تخفيف من ربكم ورحمة واتقوا بعد ذلك فهو عذاب أليم فلكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون كتب عليكم لا حد لا تكون الموت إن ترك خرج وشهد الوالدين يغفروا بما بالمعروف حقا على المتقين فمن بدل بعد ما سمعوا فإنما إثم على الذين يبدلون إن الله سميع عليم فمن خاف من جنفا أو إثما فأشرك به فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين فمن تأخر فهو خير له أن يصوم خيرا إن كنتم تعلمون شهر رمضان الذي أنزل في القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا على ما هداكم لعلكم تشكرون فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون إنما الشهور فلإبا نسائكم ثم لباس لكم أنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختارون أنفسكم فتاب عليكم وأطاعتكم فالآن باشروهن حتى ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأمرأتكم في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك وآيات الناس لعلهم يتقون فلا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى القوم تأكلوا فريقا من أموال الناس بإثم أنتم تعلمون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سبيل وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعبدوا إن الله يحب المعتدين واقتلوا ما خفتم وأخرجوا من أخرجكم من 9 أشهر من القتل فلا تقاتلوا في المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلتم فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن دخل عضوان إلى عن الظالمين أشهد الحرام أم يعتدى عليكم بعد دعائهم ثم اعتدى عليكم فاتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين فأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين فأتموا الحج والعمرة لله فليحسن ثم ما استيسر من الهدي ولا تهلكوا رؤوسكم حتى يبلغ الله بكم مهلا فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه فليأتوا من شهر أشهر قليلا أو نصف إذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام من الحج إلى 7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهلا للمسجد الحرام فاتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج ومن تفعل من الخير يعلمه وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا من ربكم فإذا أتيتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم إن كنتم من قبل أن نقاتلكم فأعطيتم من هذا وقال الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم من نسلكم فاذكروا كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا ويوم في الآخرة إن خلق منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك الذين نسوا ما كسبوا من سيء الحساب اذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يوم فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم لا تشركون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشرك الله عنه في قوله وهو على ذلك خصام إذا تولى سعى في الأرض يفسد فيها ويكره ونسأل الله لا يحب الفساد فإذا قيل الحق الأخذت العزة بالإثم فحسبه جهنم وبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإذا بعد ما جاءتكم بينة فاعلموا أن الله عزيز حكيم لا ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلال من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور سل بني إسرائيل وما آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمتهم بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب زين للذين كفروا الحياة الدنيا وسخرنا من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين والمبشرين والمنذرين لئلا يكون للناس
يسير عليكم جدا إلا على الذين ظلموا. كان الناس أمة واحدة فبعث الله نبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوا بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فلوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. فإن الله به عليم. كتب عليكم الكتب كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا لكم وعسى أن تكرهوا شيئا لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله من أكبر عند الله والفساد أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمس وكافر فأولئك قد أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير فإن بخلتم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المسلم ولو شاء الله لعنتكم إن الله عزيز حكيم. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا والأمة مؤمنة فالمشركات والأمة أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا والعبد مؤمن فالمشرك ولا أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل أذنها فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب المتطهرين. نساءكم حرث لكم فأتوا أحدثكم أن شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه مشركون. فلا تجعلوا الله أرضا لمنكم أن تبروا وتقتصدوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من النساء تربص أربعة أشهر فإن الله غفور رحيم وإن عزمتم طلاقا فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمنن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بهن إذا كان أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف للرجال درجه الله عزيز حكيم. الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ولا يحلكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليكم فيما افتدت به بقول الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا حتى يقيما حدود الله وتنكحا حدود الله ويقوم به يعلمون. فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن من دون تعتدون يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الرسول كلما تمضي عليكم ما أنزل عليكم من الكتاب الماضي عليكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. فإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعذروهن أن يأتين أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ بمن كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلك أزكى لكم أطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة والمولود له رزق كسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تجار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوالد مثل ذلك. فإن أراد فصالا أن يتغاد منهما فشور فلا جناح عليهما. إن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة
وأشهدوا أشهر فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما أمرتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا توعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا مدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يرى في أنفسكم فاحذروا واعلموا أن الله غفور حليم لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتدر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين فإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن قد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير وحافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى وقوموا بالليل قانتين فإن خفتم رجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله وأعلمكم ولكم تعلمون والذين كفروا منكم يذرون أزواجا وأشهدوا لأزواجهم أن الحل خير إخراج بين خدمة فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله عزيز حكيم للمطلقة متاع بالمعروف حقا على المتقين كذلك يبين لكم آياته لعلكم تعقلون ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم حذروا الموت فقال لهم موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون وقالوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم ومن ذا الذي يقول الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة وما يقول يبسط إليه ترجعون وقال الملأ الذين ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا ما لنا ألا نقاتل في سبيل الله قد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالبا ملكا قالوا أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده واستغفر من الجسد والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم فقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ذرأ موسى وألوا هارون تحمل الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين فلما فشل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم منها فانشروا من ثلاث من يوم لم ينعهم فإنهم مني إلا من اقترف فرصة من يدي فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه والذين آمنوا معه قالوا لا تقتلنا اليوم ابتلوا بالجنود قال الذين يظنون أنهم ملاقوا كم من ذات قبلات قد سألنا قتل بإذن الله والله مع الصابرين فلما برزوا لتنود بجنودهم قالوا ربنا أبلغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فأنزاهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاهم الله الملك والحكمة وعلمهم ما يشاء ولولا دفع الله الناس بعضهم بعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين تلك آية الله نتلوها عليك بالحق تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق إنك من المرسلين تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كان لا تعلم درجات علينا حسنا ويوم البينة وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما قتل الذين من بعدنا بما جاءتهم بينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومن كفر ولو شاء الله ما قتلهم ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع ولا خلة ولا شفاعة فالكافرون بالظالمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من يشاء عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون من شيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجون من الظلمات إلى النور الذين كفروا وأولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك وقال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإنه يأتي بشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فقد الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين وقال الذين معه قرية وهي قرية على وجهها ولأنا ذرية بعد موتها فأماتهم ومئة عام ثم بعث قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض اليوم
قال بل استمع أنا فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى الملك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى إلهك فنجد اللحم فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير فقال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فقل أما تؤمن طيب فصرفنا إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعوهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم وقال الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتقون ما أنفقوا منه ولا أجلهم بما لا خوف عليهم ولا هم يحزنون قل المعروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا قول المعروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه ضرر فأصابه وله فتوكل صلبا لا يقدرون على شيء كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين أما الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله تهدينا من أوسط كمثل جنة بربة أصابها وابل فأتت أكلها حين فلا يشبهها وابل فضل الله بما تعملون بشير أيود أحدكم أن تكون له جنة نخل على من تجري من تحتها الأنهار وفيها من كل ثمرة أصابها من بر وله طفل من ضعفاء أصابها أصابها في نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يا أيها الذين آمنوا وأنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أغناكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذ إلا أن تكونوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يأمركم بالفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعلمكم مغفرة وفضله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤتي الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا ومن يذكر إلا أولو الألباب وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه من ظلم من النصر إن تبدوا الصدقات فإنما وأن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير يسعى قولا ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلى الفقراء والغنى وما تنفقوا من خير فإليكم أنتم لا تظلمون للفقراء الذين أصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يسألون الرجال الأغنياء أن تعبوا تعرفوا مسلمون لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم يا الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية يتوكلون على ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين يأكلون الربا يقومون إلى كما يقوم الذين يخططون الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما يأكل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف أمره إلى الله ومن عاد فأولئك أشهد النار في يوم خالدون فمحق الله الربا ويلبسون قيس والله كل كفار أثيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجر عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأتوا بحكم من الله ورسوله وإن كنتم كافرون رؤوس أموالكم لا تدعون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسر واحتسبوا فوقا لكم إن كنتم تعلمون يا أيها واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاقسطوا ولا تبينوا خيرا بالعدل ولا يأتي الذي ما كان على الله لا يكتب الذي عليها والذي تدلها ربه والله يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه حفظ منه أو ضعيفا أو لا يستطيع أن من لو أطيب بذلك من العدل فسيشهد شيئا استدلال فإن يكون رجلا فرجلا وأتى من فرد من الشهداء أن تدل إلى ما قد وجدت إلى أخرى ولا يبشر يوم الدعوة ولا تسألوا أن تقتلوا صدرا أو من إلى أجل ذلك مقصد نظره من الشهادة وأن ألا تقربوا إلى أن تكون تجارة حاجة أن تبلغون بينكم وليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهد أن تبايعتم ولا تكتبوا ولا شهدوا أن تفعلوا فإنه تجنبكم أن تقولوا يعلمكم الله وهو بكل شيء عليم فإن كنتم على سفر ولم تسلكوا الموطن منكم مقبولا فإنما بعضكم بعضها فليؤتون أمانة واتقوا الله ربه ولا تكتموا الشهادة منكم فإنه أتم قالوا فضل تعلمون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض تبدوا ما فيه أنفسكم وأنتم فيحسبكم بالله فيغفر من يشاء ويعطي من يشاء الله على كل شيء قدير آمن رسول الله ونزل بالكتب والمؤمنون كلا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق من أهل ورسول قالوا أنه وأطعنا غفرانا قرنا ذلك المشهور إلا وسعها لم كسر وسعها من كسر رسول الله أخذنا من نسينا أو أخطأنا ربنا ولا
فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب مصدقا بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل أن ينزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام يقطع شيئا في الأرض ولا في السماء والذي يشرك في الأرحام كما يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخرى متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله ورسوله وعما يقولون آمنا بكل من عندنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. أولئك أولئك بأنهم أضلوا ولا أولادوا من الله شيئا وأولئك يقولون إنك لأتى فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم إن الله شديد العقاب. كل الذين كفروا ستغلبون تحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد قال لكم آية في فئة التقتا تأتون مقاتل في سبيل الله وأخرى كفرة يرون مثل المرء علم الله يأتي بالناس من شيء إن في ذلك الأمر تدل الأبصار زين الناس بالشوارع النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل والصوامع والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله إنه حسن المآب. قل أولئكم خير من ذلك الذين اتقوا إن لهم جنات تحت الأنهار خالدين فيها وأزواج طهرة ورضوان من الله والله بشير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واصرفنا واصرفنا وقنا وقنا واستغفر والأسحار شهد أنه لا إله إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام واختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني كل الذين أوتوا الكتاب وكل الذين أوتوا الكتاب يؤمنون أسلمتم ما أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بشير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله يقتلون النبيين بغير الحق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين امتدت أعمالهم في الدنيا والآخرة ولهم ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم يوم لا ريب فيه وفزع كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولد الليل في النهار وتولد النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلم الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد نفس ما عملت من خير مهدرا وعملت من سوء تود أن بينها وبينه أمدا واحدا ويحذركم الله نفسه ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. وإذا كنت والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين وجعلنا بعضهم من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا تقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم ما وضعت وليس ذكرها الأنثى فإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المرض بدا إنها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت وهو من عند الله إنه يرزق من يشاء بغير حساب. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة قائما صديقا بالرب أن الله يبشرك بيحيى وصديقا بكلمة من الله سيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أن يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي أجل قال كذلك قال يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية قال آيتك قال
وسوف قربك كثيرا وسبيل العشر الإذكار وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك وما كنت لدى إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفر مريم وما كنت لدى إذ يختصمون وقالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس بالمهد والكهل ومن الصالحين قال فبأن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك يخلق من يشاء إن قضى أمرا فإنما يخلق فيقول ويعلم الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأحيي الأرض والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة وملة بعد الذي فرض عليكم جئتكم بآية من ربكم فاتقوا وأطيعوا إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فلما أسعى عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا به وشهد أننا مسلمون ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين ومكروا ومكر الله ومكر الماكرين إذ قال الله يا عيسى إن ربك وربك الذي يطهرك من الذين كفروا وجعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم لكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصر وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يهدي القوم الظالمين ذلك نتلوه عليك من الآيات وذكر الحكيم إن مثل عيسى إن تكون مثل آدم خلقه من تراب ثم قال لكم فيكون الحق من ربك فلا تكلمون فمن حاجك في ذلك ما جاء بنا أن فقل تعالى ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا وأنفسنا وأنفسكم ثم نقضي فنجعل أن نطبع على الكاذبين إن هذا له قصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله العزيز الحكيم فإن الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أحداثا من دون الله فإن بلغ كل شيء بأننا مسلمون يا أهل الكتاب لا تحاجون في إبراهيم وما أرسلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون ها أنتم هؤلاء حاجتم فيما يكون يعلم كلمة حاجنا مما ليس لكم يعلم والله يعلم وأنتم لا تعلمون ما كان إبراهيم يهدي ولا نصرني ولكن كان يحكم اسمهما أنا من المشركين إن أولى الناس إبراهيم الذين اتبعوا هذا النبي والذين آمنوا والله بالمؤمنين وكان طائفة من أهل الكتاب لم يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وتعلمون أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون قال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا الذين يكفروا وآخرون لعنهم يدعون فلا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد كما أوتيتم أن يحاجوكم عند ربكم قل إن التقليات لا يؤتي من يشاء الله سبحانه عليم يختص من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من تأمن بقنطار يؤتيه إليك ومن تأمن بدينار لا يؤتيه إليك إلا ما تدعى قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون فلمن أوفى بآياته واتقى فإن الله يحب المتقين إن الذين يشترون بآيات الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم وإن فريقا منهم ليكتمون أخبارهم يعلمون وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب ليسوا من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون ما كان بشر أن يؤتيه الله الكتاب والنبوة ثم يقول أني كونوا عبادة من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب بما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة الذين أربابا ويأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون وإذ أخذ الله ميثاق النبي وما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول تهوى أنفسكم وإذ أخذ الله ميثاق النبي وما آتيتكم
sumsum nama aku na tu'minu nabi tama sunna qul aqratum akhadtum ala takum qalu aqrana qala fashhadu anna aquna shahidin faman tawalla ala dhalika fa ulaika hum fasiqun atakhraju min al-kufri wa huwa aslimun bis-samawati wal-ardi wa ilayhi yurja'un qul amanna billahi wa ma unzila alayna wa ma unzila ala ibrahim wa isma'il wa ishaqa wa yaqub wa al-asbaq wa ma musa wa isa wa nabiyyan min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun ومن يبتغي غير الإسلام دينا وقد يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين تبين لكم من كفر بعد الإيمان وشهد أن رسوله هو جاءهم بالبينات والله لا يهدي القوم الظالمين أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى أولئك جزاؤهم أن علمنا أن تقول الملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لم تقبل توبتهم أولئك هم الضالون إن الذين كفروا وماتوا كفارا فلا يقبل من أحد من الأرض ولا يفتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين أن تنالوا الحق تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فسوائكم من شر فمن اتبع على الله الكريم بعد ذلك فأولئك هم الضالون قل شرك الله إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلينا قل يا أهل الكتاب لن تنالوا حتى تعطيكم ما تحبون وما تنفقون من شيء ما فإن الله به عليم كل طعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فسوائكم من شر فمن اتبع على الله الكريم بعد ذلك فأولئك هم الظالمون قل شرك الله فاتبعوا ملة إبراهيم وما كان من المشركين إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا للعين في آية بينة مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس في البيت من استطاع سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وشهدوا على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تركونا وأنتم شهداء من الله قبل أما تعملون يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين كيف تكفرون أن ينزل عليكم آية الله يأتيكم رسوله ومن يعص رسوله فقد إلى صراط مستقيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله تقاتلوا ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنا عيشكم فمنها فأخرجكم منها كذلك يبين الله الآيات لعلكم تهتدون الله منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر أولئك هم المفلحون لا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات ولهم عذاب عظيم وأولئك لهم عذاب عظيم وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم كفروا بعد إيمانهم قالوا قل ألم نكن نفاقكم وأما الذين لم يبيض وجوههم برحمة لهم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق ويريد بالخير العالمين ولله ما في السماوات وما في الأرض يوم ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن ولله ما في السماوات وما في الأرض يوم ترجع الأمور كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثر من فاسقون أن يضركم إلا أذى ويقاتلكم يومكم الأدبار فما ينصرون ضربت على البلاد أينما سقطوا إلا بحبل من الحبل من الناس باءوا وقتلهم ضربت على المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله يقتلون الأنبياء بغير حق ذلك المعصوم وما يعبدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسعون في الخيرات وأولئك هم الصالحين ومن يفعل من خيرا فليفعل والله عليم بالمتقين الله عليم بالمتقين إن الذين كفروا يصدون عنهم أموالهم على أولادهم خشية وأولئك أصحاب النار في خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صنع فانفقوا من ظلموا وأنفسهم فأهلكت أموالهم وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا فتنة من دونكم لا يألونكم قولا لودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وتخفي صدور الأكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم لا تدركون ما لا يدركون وما تؤمنون
بكل وإن ربكم قالوا آمنا وإذا خلوا عدوا عليكم الأنامل من المنكرين قل موتوا بقلبكم إن الله عليم بذات الصدور إن الله عليم بذات الصدور إن يمسسكم قرح إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط وإن غدوة من أهلك تبوء المؤمنين وإن غدوة من أهلك تبوء المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم الله سميع عليم إن هم طائفة منكم أن تفشلوا وتهزموا وعلى الله فليتوكل المؤمنون ولقد نصركم الله بدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون إذ تقول المؤمنون أن ينفقكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين بل إن تسروا تتقوا يأتوكم من قول هذا يمدكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة المسومين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن به قلوبكم وما رسول إلا من عند العزيز الحكيم يقطع إذ تقول المؤمنون لن يمدكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة المنزلين بل إن تسروا تتقوا يأتوكم من قول هذا يمدكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مردفين وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم يوم النشر إن العزيز الحكيم يقطع ربنا الذين كفروا يبدأ خيرا وخيرا خائبين ليس لكم من الأمر شيء أو يتوب عليكم أو يعذبكم فإنهم ظالمون ولله ما في السماوات وما في الأرض يخلد ولله ما في السماوات وما في الأرض ومن يشاء يعطي من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون واتقوا النار التي أعدت للكافرين الله ورسوله عليكم بالقمر فسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والمسلمين الذين إذا فعلوا فاحشة قتلوا وأنصروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر عظيم قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وموعظة للمتقين والذين ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين إن يمسسكم قرح فقد مس قوم قرح مثله فإنهم يضلوا بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين ولينصر الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين وقتلهم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعمل الله الذين كفروا منكم ويعمل الصالحين لقد كنتم تتمنون موت من قبل أن تلقوا فاصبرتم وأنتم تنظرون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبل الرسل فإما تأخذوا انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبه فلن يضر الله شيئا فستجزون الشاكرين وما كان نفسا أن تموت إلا بإذن كتاب وما إلا بكتاب الدنيا مؤمنها به بفضل الأقدار الذين منها فسنجزي الشاكرين فكأي من نبي قتل معه ربيون كثير فضرب منهما أشد في سبيل الله وما ضعف واستكانوا والله يحب الصابرين الذين قالوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا فلا تأخذنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا والآخرة والله يحب المحسنين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله من قبل أن تدركوا على أعقابكم فتقولوا خسرتم بل الله مولاكم وخير الناصرين سيهدي في قلوب الذين كفروا ما أشركوا به وما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وما للظالمين من أنصار ومأواهم النار بئس مثوى الظالمين ومأواهم النار بئس مثوى الظالمين ومأواهم النار بئس مثوى الظالمين ولقد أشرككم وأعلموا إنه الصنم بإذن حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وشركم بما أراكم ما تنكرون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبلغكم وقد عفا عنكم ومن فضل إليهم على المؤمنين إن تسرون ولا تلوون على أحد ورسولكم في أخراكم فأثابكم الله بأمركم لتنزلوا على ما فاتكم على ما أصابكم والله على ما أصابكم والله خبير بما تعملون ثم أنزل عنكم بعدكم نعمة معسية شطائر منكم وقد الآن سمعوا سمعتم بها قل من الله يقولون هل من يمكن شيء إن الأمر كله لله يقول فيه أو سمعت بالدنيا يقولون لو أن من الأمر شيء إن هؤلاء ولو كنتم في بيوتكم لبرز الذين قدروا على القصر إلى مدينتهم بل إن الله في صدوركم وما في قلوبكم
والله عليم بما تشركون إن الذين ظلموا منكم ممن تقدم آمين إنما استرسلهم الشيطان بعد ما كفروا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا قصدا كانوا أننا نبعثهم قبلوا فجعلنا ذلك حسنا في قلوبهم ويحيي ويميت والله يحيي ويميت والله بما تعملون بشير الله بما تعملون بشير فانقلبوا بنعمة فالله بما تعملون بشير إن كنتم في سبيل الله أنتم مغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون ولئن كنتم أو أنتم مغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون ولئن كنتم أو كنتم مغفرة من الله ورحمة خير ولئن كنتم في سبيل الله أو كنتم مغفرة من الله ولئن كنتم في سبيل الله أو كنتم مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون ولئن كنتم أو كنتم إلى الله تشهدون فاسمع رحمة من الله له ولقد لم تكن قلب لو كنتم من حولك فأعلم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله إن الله يحب المتوكلين إن الله يحب المتوكلين إن ينصركم فلا غالب لكم وإن يخذلكم فما الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون وما كان من أن يقول من يقول يأتي بما قال يوم القيامة ثم توفت نفس ما كسبت وهم لا يظلمون أفمن اتبعتنا لكم من باء السخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير هم درجات عند الله وبشر بما يعملون لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ولما أشرت رسلهم أشد منها قلتم أن هذا كله من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير ما أصابكم يوم تقدم عن كثيرا ويعلم المؤمنين ويعلم الذين نفقوا وخلقوا في سبيل الله أنفقوا وقالوا لم نعلم قتالا وما أصابكم يوم تقدم عن فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نفقوا وقالوا قالوا في سبيل الله أنفقوا وقالوا لم نعلم قتالا تبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون الذين قالوا لإخوانهم قالوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله واستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وأن الله لا يضيع أجر المحسنين وإن الله لا يضيع أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول بعد ما أصابهم من قبل الذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله فلم يمسسهم سوء واتقوا الله والله ذو فضل عليم إنما ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله أن لا يجعل لهم في الآخرة ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يهتدي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسوله فآمنوا بالله ورسوله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم فلا يحسبن الذين كفروا بما آتاهم الله من فضله وآخذهم وشر لهم سيطرقون ما مكروا به يوم القيامة ولله ملك السماوات والأرض والله بما تعملون خبير وقسم مقال الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا كثيرا من الأنبياء بغير حق وقالوا ذوقوا عذاب الحريق ذلك مما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله لا إلينا ألا نؤمن برسول حتى يأتينا بقربان تأكل النار وقد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموه إن كنتم صادقين فإن كذبوك
فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير ونفس ذائقة الموت وإنما توفى المجرمون يوم القيامة فمن زحزح عن النار ادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلغن في أموالكم وأنفسكم تسمعون من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا فإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب ومن الذين أشركوا عذاب كثير وتبلغن في أموالكم وأنفسكم وتسمعون من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور فلقد الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فليذوقوا وأجروا ما اشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويؤمنون أن يهتدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم من الفاسقين إلى العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل فقد أعزتنا ومن الظالمين أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي الإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وأتنا ما وعدتنا على الصراط وسلم يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم فأولوا في سبيلي وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله إنه حسن الثواب لا يغرنك قول الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عندهم خير الأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليكم خشوعا لله لا يشهدون بآيات الله قائلا أولئك الخشوع عند ربهم إنما سيروا حساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصبروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إنه كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث الطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حبا كبيرا وإن خفتم أن لا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم أن لا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى أن لا تعودوا فآتوا النساء صدقهن بالمعروف فإن منكم عن شيء من النفس عن فلان أو مريم ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل لكم فيها وارزقوهم فيها واقسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يأكلوا من كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف إذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا ذلك النصف ما ترك الوالدين أقرب من النساء نصف ما ترك الوالدين أقرب مما قل من أوقات نصفا مفروضا فإذا حضر قسمة القربى واليتامى والمساكين وإذا حضر قسمة القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا وليخشى الذين تركوا من خلفهم ذرية ضعفا خافوا عليهم فليتقوا الله يقولوا قولا سديدا إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا فسيصلون سعيرا يمسكهم الله في أولادكم لتكفوا الحد الأنثيين فإن كن نساء فقد فلهن ثلث ما ترك فإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه كل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس مع المشيئة يشبهها أو الدين آباؤهم أو أبناء تدعون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله وكان الله فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد فإن كان لهن ولد فلهن الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن
كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في كل بعد وصية يوصى بها أو دين غير مدرسة من الله والله عليم حليم. تلك حدود الله ومن يتأمل ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخل النار خالدا فيها فله عذاب أليم. والذي يأتي من الفاحشة من نسائهم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل لهن سبيلا. والذين يأتيان منكم فآذوهما فإن تابوا فأصلحوا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله الذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. يا أيها الذين آمنوا لا يحلكم أن ترثوا النساء كرها ولا تأتوهن فتنهن بعد ما آتيتموهن شيئا إلا أن يخاف عليهن حدود الله فإن خفتم ألا يقيموا حدود. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا حتى تأخذوه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذ منكم ميثاقا غليظا. ألا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وأخواتكم وأمهاتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في وجوهكم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فلا جناح عليكم فيما دخلتم فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب صاحبكم ولكم ما وراء ذلك أن تتقوا بأموالكم مسجدين غير مسافحين فاستمتعتم بهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب عليكم ولكم ما وراء ذلك أن تتقوا بأموالكم والمحصنات من النساء ما ملكت أيمانكم كتاب عليكم أيضا لكم ما وراء ذلك أن تتقوا بأموالكم مسجدين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما فرضتم من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن النساء إن كفارا أن ينكحوا المحصنات من أمهاتكم وما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف. المحصنات الأخرى مسبحات ومن متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتيتم بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك خشينا أن منكم أن تصبروا خيرا والله غفور رحيم. يريد الله لكم أن يهديكم سبل الذين منكم ثم يتوب عليكم والله أعلم حكيم. ومن يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا كان ذلك علينا يسيرا. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ألا تتمنوا كما يمضي بعضكم على بعض الجنة فسوى النساء جنة فسوى فاسأل الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدين أقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوا نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعلوهن واهجروهن بالمضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فبعض من أهله وحفظ من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما حكيما.
إن الله كان عليما خبيرا. أعوذكم ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وأعوذكم ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وأعوذكم ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب الصغير والجنب الصغير وما ملكت أيمانكم إن الله يضمن كان مختالا فخورا الذين يقولون يأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن شيطان يقول فساء قرينا ومن عليه وآمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما إن الله لا يظلم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول تسوى بهم أفلا يكتمون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا تؤمنون إلا عبر حساب حتى تغتسلوا وأنتم مرضى أو على سفر أو جاء بكم من الغائط أو لمستم النساء فتجدوا أنفسكم فشربوا طيبا فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة يريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا إن الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ونصرها الله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا إن الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع قالوا نسمع ورأينا من يمين ألسنة وطعنا بالدين ولأنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع ربنا لكان خير الله أقوال ولكن لعنهم بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا شرطا معكم قبل أن نتزوج فنردها على أدبارها أن نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمرنا مفعولا إن الله يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم لا يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا انظر كيف كذبوا انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله من يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لم يصب من المتقين لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسبون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من شرك عليه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين اشتروا الكفر كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نكذبوا بدلناهم بدلا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وفي أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا أولئك سندخلهم إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله يأمركم به إن الله كان سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم ذلك خير وأحسن تأويلا ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليكم وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحكموا إلى الطاغوت فقد أمروا أن يكفروا به فيريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا فإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله إلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا فكيف إذا شهدوا من قبلهم أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعليهم وقل في أنفسك قولا بليغا وما أرسلنا من رسول إلا يطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول ثم تولوا عنهم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حتى من قبلك يسلمون تسليما ولا أن كتبنا عليهم أن يقتلوا أنفسهم وأخرجوا من ديارهم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به
علم أن اقتلوا أنفسكم أو يخرجوا من دياركم ما فعلوا إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به فلا أن كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو يخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعدون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا وإذا لآتيناهم ملكا عظيما ولديناهم صراطا مستقيما ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو ينفروا جميعا وإن منكم لمن يبطئن فإن أصابتكم مصيبة قالوا قد أنعم الله علي إذ قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا وإن أصابكم فضل من الله ليقولن كألم تكن بينكم وبينهما مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما فمن لا تقاتل في سبيل الله المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا وإذا قيل لهم ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب كل متعة من قليل والآخرة خير لمن اتقى وأعد لهم من رحمة الله إنما نكون يدركهم بما كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندي قل كل من عند الله هؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فالله ما أصابك من سيئة فلنفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا وإن يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقول من طاعتك إذا برزوا من عندك بينت طائفة منهم غير الذي تقول الله يكتب ما يبين فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا أفلا تتبعون القرآن ولو كان من غير الله فيه اختلافا كثيرا أفلا تتبعون القرآن ولو كان من غير الله فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا وإذا جاءهم أمر من الأمر أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليك ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وعليك المؤمنين أن سمعهم فبأس الذين كفروا الله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشاء شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشاء شفاعة سيئة يكن له كفر منها وكان على كل شيء قدير وإذا حييت بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو يجمع عنكم يوم القيامة لا ريب فيه لا يجمع عنكم يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا وما يقتل المنافقين بأن الله كسبوا أدرهم أن من أضل الله وبذل الله فلن تجد له سبيلا ولا تقتلوا كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فاقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يؤمنون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم وسوء صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوكم معهم ولو شاء من سلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلام فما جعلوكم عليهم سبيلا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنكم ويأمنكم ولما تدخلوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلام وكفوا أيديهم فخذوهم حتى تكفروهم وأولئك جعل لكم عليهم سلطانا مبينا فما كان المؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتنقل بالمؤمن جرية تنقل إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان منكم عبد لكم مؤمن فتعلقوا به وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فليكتب سلامة إلى أهله وتعلق بالمؤمنين فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه
أنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القائدين درجة وقل الله أن الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القائدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفوا الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنتم مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرضي واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلى المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك سوف يغفر لهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا ووسعا ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما فإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إنهم كانوا لكم عدوا مبينا فإذا كنت في بعضكم فانشروا تقولهم طائفة منهم أخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا ورائكم ولتقل طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا ذكرهم وأسلحتهم والذين كفروا تقولون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة وإذا كنتم ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أو تضعوا أسلحتكم أو ذكركم أو كنتم ذكركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا ولا تهنوا في إخاء القوم إن تكونوا تعلمون فإنهم يعلمون كما تعلمون ترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما وكان الله عليما حكيما إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أنزل الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختمون أنفسهم إن الله يحب من كان خوانا أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله ومعه إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا وكان الله بما يعملون محيطا وها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا وتجادلون عنهم يوم القيامة أن يكونوا عليهم وكيلا ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر يجد له غفورا رحيما ومن يكسب إثما فإنما يكسب على نفسه وكان الله عليما حكيما ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا فقد احتمل بهتانا وإثما مبينا ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوا وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء فأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما فكان فإن دعيت عليهم ما لا خير من نجواهم إلا من عرف صدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما ومن يشاكك الرسول فأتي ما تبين له الحق ومن يشاكك الرسول فأتي ما تبين له الهدى فيتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا إن الله يغفر أن يشرك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا يعدهم بين يدعون من دونه إلا إناثا ويدعون إلى شيطان مريدا لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأذلنهم ولأمنينهم ولأمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولأمرنهم فليغيرن خلق الله ولولا ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا يعلم بمنه وما يعبد الشيطان إلا غرورا أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزه ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم
وعلى الله حقا ومن والذين آمنوا وعملوا الصالحات فأولئك يدخلون والذين آمنوا وعملوا الصالحات سيدخلون جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعلى الله حقا ومن أسلم من قيل ليس بأمن ولا أمن لأهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن ممن أسلم له وجهه مسلم فله أجره عند ربه ومن أحسن دينا ممن أسلم له وجهه مسلم وتولى إبراهيم حنيفا واتخذ إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا وكان الله بكل شيء محيطا ويستفتونك في النساء قل لا يفتيكم فيهن ومثل عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما قبل لهن تنكحون أن تنكحوهن بمثل عافية الرجال كأنكم من اليتامى بالقسط وما تنفقوا من خير وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما فإن امرأة خفت من بعد نشوزا فأولى فلدينا عليما يسألونهم سبحا والصدق بأهدر الأنفس الشر فإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء والرسول ولا تعملوا كل الميل فتجدوها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما فإن يتفرقوا يغفر كل من سعته وكان الله واسعا حكيما ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا وكان الله غنيا حميدا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا من يشهد بكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا من كان يريد ثواب الدنيا فإن ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالله شهداء لله ولو على أنفسكم والوالدين والأقربين إن يكن منكم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم والوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وأطيعوه هو أقرب للتقوى ولا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسول الكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا بشر المنافقين بأن إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم ازدادوا كفرا لن يغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين يبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم تنزيلا أن إذا سمعتم آيات يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنك لم مثلهم إنما المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فسق قالوا ألم نكن معكم فإن كان لكم فسق من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستعمل عليكم أن نمنعكم من المؤمنين أو يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا إن المنافقين يخادعون الله خادعون يخادعون سعى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا والذين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل فلن تجد له سبيلا
المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما لا يريد الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تطوعوا أو سوءا فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسله يريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون أن بعضكم يقول بعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألهم موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الشرقة بذنبهم ثم اتخذوا الإجل بعد ما جاء سبحانه فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم طورا ميثاقا وكنا لم ندخل الباب سددا وكنا لم نأتوا بالسبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضوا ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلنا الأنبياء بغير حق وقالوا قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقالوا على مريم بهتانا عظيما وقالوا إنا قتلنا المسيح ابن مريم رسول الله وما قتل رسول الله ولكن شبه لهم إن الذين اختلفوا فيه في شك مما لهم به من علم إلا اتباع ظن يوم قضى يقينا ورفعهم إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا لا يؤمنن به وإن من أهل الكتاب إلا لا يؤمنن به قبل مطيب يوم القيامة يكون عليهم شهيدا فمثل من الذين هادوا حرمنا على الطيبات إلا أتبعهم وبشر سبيل كثيرا وأخذهم الربا وقلبه عنه وأكلهم أموال الناس بالإثم فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبشرهم عن سبيل الله فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبشرهم عن سبيل الله فبظلم من الذين هادوا حرمنا عن طيبات أحلت لهم وبشرهم عن سبيل كثيرا وأخذهم الربا وأقلوه عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وتنال الكافر منهم عذابا أليما لكن الرسول قوم في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون ما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون بالزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح ونبي من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح ونبي من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا قصصناهم عليك وكلمنا موسى تكليما رسلا بشرنا بهم ألا يكون للناس عليكم حجة على الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشون لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزل بإذنه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح ونبي من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وعيسى إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح ونبي من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا نقصصهم عليك وكلمنا موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن لا يشهد ما أنزل إليك أنزل بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الذين يغفر لهم ولا يهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا قد جاءكم رسلنا من ربكم فآمنوا خيرا وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح ابن مريم رسول الله ألقاها إلى مريم وروح فآمنوا بالله ورسوله تقولوا ثلاثة إن خير لكم إنه إله واحد سبحانه وتعالى له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستكبر المسيح أن يكون عبدا لله والملائكة مقربين ومن يستكبر عن عبادته يستكبر فسيحشرون جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استكبروا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا فأما الذين آمنوا بالله
الناس قد جاءكم برهان من ربكم أنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسندخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إلى الصراط المستقيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة ويملؤون هلك المستقيم وله أخرى فلا نصف ما ترك ويكتبون إلى من كل هول فإن كان تحمية فلهم تريدن